ها وليد، الله يساعدك. يابا شوف ايش قد حلوة الصورة مالته. شنو؟ ماخذ تليفون جديد؟ طبعا اخذته ب $800. ما شاء الله. ايه شوف التكنولوجيا احلى ضد المي. لا طبعا. شوف الله يشوفه. هذا ايفون. ايفون. إيه. حلو حلو. بابا باوع ما بي شيء، باع شلون ما بي يشتغل؟ شيء، يشتغل، ايه طبعا. إيه. خبل. شفت؟ ايه طبعا. يشتغل حلو. طبعا الحمد لله. بعد شنو بيه مواصفات؟ بيه هواي شغلات، ضد الكسر. ضد الكسر؟ ايه اثرم عليه زلاطه وشغلات، إيه، هاي. يعني ذول شو شو مسوين؟ والله. فظيعين. شو والله. إيه. لا ما ينكسر، ما ينكسر، ايش قد ما تدقدق بيه. صدق؟ ايه ما عليه شيء. شو؟ ايه؟ ايه ما ينكسر. نحن على والديك قلت لك ضد الكسر مو ضد الردم. هاي سويت بي. شوف حتى ال SIM card ماله بقى 4 ارقام، اليوم ابوك احرقه.